خبصوا، زتوا، سرقوا، انهبوا، اعملوا اللي بدكم اياه، مسموح، بس اوعكم حدا يشوف. شلون يعني متعلق بالبنت؟ عم يستغلها جنسيا. على كل حال الموضوع شكله تلفلف خلص. العراب نادي الشرق. أبو موسى بيملك مستودع كبير بنفس الحارة يلي التقت فيها لونا. يوميا 11 المساء على LBCI وال LDC.